يظبطوا الشيء، يعملوا شو اسمه، يعني ما بعد بعرف. أسطوانيو. ايه نعم. مسيو زيزقان. اهلا. نعم. معك تلفزيون حرف اليون. أهلا. كثير حلو العرض تبعك، يعطيك العافية مسيو زيزقان. اهلا، merci beaucoup، merci. أسطوانيو، خبرنا قديش صار لك بتغني وبتلعب جيتار وأورج وبترقص حسب نعم. ما شفنا كمان. برافو. ايه نعم، 10 سنين، صار لي 10 سنين تقريبا. Wow، شيء رائع. طيب وشو بتشتغل؟ كيف؟ شو بتعمل بالحياة؟ انه ما كنت هون عم تحضري؟ انه مش شايفه العرق على ثيابي؟ شو يعني شو بلعب موسيقى؟ ايه لا بعرف، بس إيه قصدي انه شغل عادي، يعني شغل حقيقي، ما بتشتغل شيء؟ ايه لا، قاعد بلا شغل حقيقي. هيدا اللي شفتيه هلا مش حقيقي، كله هيدا وهم. نعم. طب وانه اللي بتطلعهم هون بكفوك انه حرزانين؟ انه والله ليك هن كانوا حرزانين، بس لما اضطر شوف عالم مثل شكالتك ببطلوا حرزانين. طيب شكرا لك. ايه ومش شكرا لك على فكرة، ولا شوي، ولا بدي منك شيء، ولا بدي الساعة، ما عادش بدي اشتغل بهالشغلة. This guy has issues. شو this guy؟ شو تعال اقول لك this guy.